وكي راك داير الميكي؟ الحمد لله ربي ونشكروه. راك مخير هنا. لا سيدي. ها؟ سيدي رمضان راه خالط. رمضان. رمضان خالط. كثرت الكرموس ولا لا؟ آه. هاد الطريق ايش يقولوا لها الطريق هذه؟ هاد الطريق هنايا. الطريق هذيك ايش يقولوا لها؟ طريق جباله. جباله هنايا؟ طريق مليحة. هذه فيها غير les commerces القهوة. ها؟ فيها tapis. Tapis بصح ماشي جباله لا؟ طريق تاع البلد تاع البلدية. دخلت لا دخلت على تاع وتدير احمد الهادي هالطريق. ايوا احمد الهادي اليوم راه دايرنا طعام. بصح طعام بالدجاج. طعام بالدجاج. الدجاج. واحمد سكوم فين مشى؟ سكوم الله يعمرها تاعها. احمد هذا تاع السكوم هذا. لا ال bras droit تاعك فين مشى؟ تاع الكبده تاع الريه تاع كل شيء. كل شيء. كل شيء داوي ياك. احنا نصيفطوها للروس، نصيفطوها لامريكا، نصيفطوها كل شيء. نصيفطوها للمغرب، نصيفطوها. هذا ما كان دواء. دواء مريقل. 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 هذا عشاب جديد. صح. هذا عشاب جديد يجيوه من تونس. لا يقول لي هاد الطريق كيش يقولوا لها هذه؟ الطريق هذه تدي للجباله. الحكومي. لا قول لي تدي للجباله بصح الطريق ما يسموهاش الجباله هذه. هذو العشاش. العشاش دخله تاع الجامع. تاع الجامع. الدخلة الاولى. الاولى. ايوا تدي البلدية الباليه. ايه. وتزيد الولاد رمضان. ايوا صحيح تاع الحاج المكي. نعم. يرحم والديك. صح اخويا. وغاية وهذا مكان كيف فهمت نفسكم كش يداوي دواء تاع الصح. انا نصيفطوه وين؟ نصيفطوه للمروك، نصيفطوه للتوانسه، نصيفطوه l'Égypte وكل شيء. كل شيء نصيفطوه لهم وياكلوه غير بالبيض، يقصوه ويقصوه. يقصوه وياكلوه. من الدواء الكلاوي، الكبده. الكبده. الريه. يصفي كل شيء. يصفي كل شيء. ايوا صح. هي درمناها. ها هو صحيح. هي تهلا في روحك.